السلام عليكم اصدقائي صديقاتي. اذا سمحوا لي بزاف على هذا الغياب اللي غيبته، مهم كانت اسف منكم. واذا اليوم غادي ندير لكم الدرس ديال لي فيغور دو ستيل. دونك هنايا واحد لو دوكيومون اللي كنا حتى حنا خدمنا به من كان عندنا ليكزامان ريجيونال. دونك سي ان بون دوكيومون، ولكن كاينين شي وحدين اللي ما كاينينش عندكم. دونك غادي نقول لكم اللي ما عندكمش. نبداو. سي كوا بعدا اون فيغور دو ستيل؟ بعدا اون فيغور دو ستيل راه هي شنو؟ هي واحد لو مون اللي كنستعملوه يعني ولا اون اكسبرسيون باش لا فراز ديالنا كتولي بلوز اكسبريسيف، بلوز امبرسيونون، يعني كتبان فيها التعبير احسن، وكتبان دون مانيير كي فريمون يعني ليكسبرسيون فيها مزيان. داكوغ؟ اذا دابا غادي نبداو. عندنا لي فيغور باغ انالوجي. دونك كما كتشوفوا هنايا عندنا وي باردون كما كتشوفوا elle permet de créer des images. donc هنايا on crée des images d'accord عن طريق عن طريق هذيك الفيغور دو ستيل. فهاد لي فيغور دو باغ انالوجي كاينين comparaison, métaphore, personnification, allégorie. Vous allez la trouver ou la ما تلقاوهاش. donc هادي vous n'intéressez pas بها، ما تديوهاش فيها. d'accord. اذا نشوفوا la comparaison. la comparaison شنو فيها؟ عندنا elle établit un rapport de ressemblance entre deux éléments, le comparé et le comparant. خصنا نعرفوا في la comparaison اشنو كاين. عندنا trois éléments كاينين: le comparé, le comparant et l'outil de comparaison. d'accord. كاين le comparé, le comparant, l'outil, c'est une comparaison. donc مثلا هنا un exemple هذا: la terre est bleue comme une orange. هنايا le comparé هو داك اللي كنهضروا عليه، هضرنا على la terre. l'outil c'est comme et orange c'est le comparant، داك اللي شبهناه ليه. كاين المشبه والمشبه به. داكوغ. دونك هنايا كاينين بزاف ديال لي زيكسبرسيون ولا دي زوتي اللي كنستعملوهم دو كومباريزون. هنايا كام، من هنايا غادي بديو كام ainsi que, plus que. donc moi j'ai plus d'argent que toi. d'accord. j'ai plus de شي حاجه que toi. j'ai moins que. d'accord. كل واحد يعني تقدر عندنا دو ميم كو. هنا دو ميم كو في الراسومبلونس. d'accord. في الراسومبلونس غتلقاو دو ميم كو ولا semblable à, pareil à, ressembler. on dirait que مثلا هنايا on dirait que Amine qui parle. هنايا c'est une comparaison. مي شنو كنديروا لا كومباريزون اللي كاينه تما؟ سي كو كنشبهوا هذاك امين بشي واحد اخر. دابا واحد اللي كيهضر وكنقولوا اون ديري كو امين كي بار. داكوغ. دونك سي بون. عندنا الميتافور سي اون كومباريزون، مي ما كاينش لوتي دو كومباريزون. غتلقى الكومباري، غتلقى الكومبارون، مي ما غاديش تلقى لوتي دو كومباريزون. داكوغ. وهادوك لي تيرم كيكونوا في لو سونس فيغوري. مثلا il pleut des cartes. هنا راه لا بلوي. داكوغ. شتا ما يمكنش لي كورد يطيحوا من السما. دونك سي كو لا بلوي، ولكن حيتاش هما ملاقيين داك النقطات ديال الشتا on dirait que هذيك comme sorte de corde. d'accord. كما كتلاحظوا ما كاينش لوتي دو كومباريزون، وكتلقاو حتى لابسونس ديال الكومباري والكومبارون. داكوغ. سي بون. اون باس. عندنا لا بيرسونيفيكاسيون. لا بيرسونيفيكاسيون عندنا elle représente une chose ou une idée sous les traits d'une personne. donc هنا شنو فيها لا بيرسونيفيكاسيون؟ كنشبهوا واحد الاداه، يعني كنعطيو واحد الصفه ديال الانسان لواحد الحاجه، واحد لا شوز ولا واحد ليدي. باغ اكزومبل هنايا لا فوري جيمي سو لو فون. ما كاينش جيمي ما كديرهاش لا فوري، ولكن حنايا قلنا كنعطيوها واحد لا كاليتي ديال لوم. داكوغ. ديال لوم. مثلا ملي كنقولوا
لا بورت كري مي كيكون الباب كيدير الصوت بزاف وكيصدع، راكو عارفين مي كيكون الباب ضايع كتبقى تسمع زز ديال الصداع، كنقولوا لا بورت كري. دونك لا بورت ما غتغوتش، مي حنايا غنعطيناها ديك لي تري دون بيرسون، سي لا بيرسونيفيكاسيون. كما كتلاحظوا عطيناها واحد الحاجه ديال كيديرها واحد لا بيرسون لواحد الشيء ولا واحد ليدي واحد الفكره، راه هادي سي اون بيرسونيفيكاسيون. ولا ملي كنقولوا طاحت عليا فكره، واش الفكره غادي طيح؟ نو داكوغ، ولكن سي اون بيرسونيفيكاسيون، عطينا ليدي واحد الفكره. ولا نقولوا واحد الفكره راه جايه كتمشى. دونك راه كتلاحظوا باللي انا كنعطيكم دي زيكزامبل كي سون بيت، ولكن باش تلاحظوا. اليغوري قلت لكم vous ne s'intéressez pas بها. on passe دابا غادي نمشيو لي فيغور دو سبستيتيوشن. كاينه لا ميتونيمي، هاد لي فيغور كان غومبلاسيو ان terme par un autre terme ولا par toute une expression. d'accord. par exemple هنايا كما كتشوفوا كتكون عندنا لا ميتونيمي. لا ميتونيمي شنو هي لا ميتونيمي؟ خصنا نعرفوا. دونك كما قلنا لي زامي هنايا الميتونيمي كما قلت لكم شنو هي؟ on va remplacer un mot par un autre mot selon un lien logique. comment ça? par une relation analogique. كيفاش هادي؟ هنايا كنغومبلاسيو لو تو par واحد مثلا كنقولوا j'ai lu un Zola. je viens de lire un Zola. شنو هي هادي؟ ان زولا راه سي ان ليفر اللي كيتسمى زولا اللي سميتو ديال زولا. دونك هنايا بحال اللي كنقولوا ان ليفر، ولكن هنا كنعطيو غير واحد لا بارتي من لو تو. داكوغ اون رومبلاس لو تو بار لا بارتي، لو تو افيك لا بارتي. دونك هنا بوار ان فير، ان فير ما غاديش نشرب انا كاس، نشرب الماء اللي كاين في الكاس ولا اتاي ولا شنو هو اللي كاين في الكاس. دونك بوار ان فير هنا كيما كتشوفوا on a remplacé داك on a remplacé la partie par le tout. c'est bon. هنا غنديروا لا سينيكدوك. لا سينيكدوك راها هي لا ميتونيمي، sauf que la métonymie c'est une partie واحد la partie un cas particulier de la métonymie هي la synecdoque. d'accord. هنا il existe à désigner la partie par le tout. donc la partie par le tout كما قلنا. donc هنايا بحال مين قلنا boire un verre c'est le tout، ولكن la partie ما ذكرناهاش، on a remplacé la partie par le tout. ما قلناش boire de l'eau، boire un verre. c'est bon. هنايا la France a gagné par 2-0 contre l'Italie. هنا ماشي la France كاملة، قلنا هادي c'est le tout. on a remplacé la partie par le tout. la France هي le tout. la partie شنو هي l'équipe ديال la France. l'Italie l'équipe ديال l'Italie. c'est bon. donc هنا كنغومبلاسيو la partie par le tout، وحتى نقدروا نغومبلاسيو le tout par la partie. شوفوا تلقاو remplacement de la partie par le tout ولا le tout par la partie. c'est une synecdoque ولا métonymie اللي عطاوكم تما. c'est bon. sauf هنا غادي تكونوا كتلقاو بزاف لا ميتونيمي، ما غتلقاوش لا سينيكدوك بزاف. سولمون اللي الا كانوا عطاو لكم تختاروا ولقيتو سينيكدوك فوزالي بروندر سينيكدوك. لا بيريفراز شنو هي لا بيريفراز؟ خصنا نعرفوا لا بيريفراز هي كنغومبلاسيو واحد لو مو par un ensemble de mots اللي كيعنيه. مثلا مي كنقولوا le roi des animaux. شنو هو le roi des animaux؟ هو le lion. donc هذاك le lion remplacéناه بديفينيسيون ديالو. la ville rose شنو هي la ville rose؟ هي toulouse. la ville de Bruyères شنو هي لندن. donc quand vous voyez هنا كنديروا واحد le remplacement يعني بواحد ليكسبرسيون اللي كنديروا ديفينيسيون، كتكون ديك ليكسبرسيون هي ديفينيسيون ديال ان مو. سي بون. هنا لا لونغ دو شكسبير شنو هي لونغلي. سي بون. بالنسبه لينا مع هاد لي فيغور دو سبستيتيوشن، يعني سبستيتيوشن هي شونجمون، هي موديفيكاسيون. داكور. دابا غادي نديرو لي فيغور باردون لي فيغور مبغاتش تطلع.
les figures de l'insistance ou de l'atténuation. هنايا soit كان insister على شي حاجة soit on atténue. Ça veut dire quoi؟ هي كنقصوا من لو دوغري ديال ديك الحاجة. مثلا كتلقى عندنا l'hyperbole c'est une exagération. l'hyperbole هي l'exagération comme vous savez. واش ما كتهدناش؟ شنو كاين عامل في الصاله؟ وهي انت اش كدير في الصاله هذيك البرهوشه؟ كنت متكيه في البس نتا ماما كانت جالسه. ميمي كانت جالسه في اللباس تاع ماما. كنتقلب عليها وما هضرتش ما هضرتش كاع تدخل للصاله قلتها وما شفتيهاش كاع تثقف من نفس راه هذا معناها تما قلت لها انت واحد ما يلوثني ويفراسي انت هاسه تما بقصدالي بصح ما بالتش ما بالك لا سرعتها واحد الكتابة تما قطعها غادي نزاو. زي ما ندير وجده وندير بيولوجي كاع والو ما بغيش يخدم حتى واحد. انا عاد بقى فيا الحال من قلتي لا تجلسي في السلوان فالتالي ما صدقنا لا سلوان ولا وجده. ويلي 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 شنو نديرو مثلا لما بقاتش هادي الترافاك؟ مقلبناش على تركيا.
انا عاد بقى فيا الحال من قلتي لا تجلسي في السلوان قلت لي ما صدقنا لا السلوان ولا وجده ويلي شنو نديرو مثلا لما مبقاش عندي الترافق نقلب ياش على تركيا مالك تم السالب والله صاحبتي الصباح كون كانت عندك الكونيكسيون كون حنا تسجلنا انا الصباح من ما كانت عندك صافي بغيت نستناك حتى العشيه صاحبتي صدقوا ما غادي يديروا لنا يمكن بحال الصايبه اللي نحلوا لنا عاوتاني يا ربي شي حاجه يعاودوا فيها هنا خدمتك كتعرف انت راه عاقه بك فراسك باين باش كديرها ما خرجتش من ماشي عندك كتمشي ليها